قرص من وحيك منذ أن ولدت في نوفمبر تشرين الثاني من العام 1935 للميلاد، ولدت معك صباحات التجديد والفكر الإسلامي المستنير، وسادت بين يديك أنهار الرحمة فتفتحت حولها أزاهير الانفتاح والاعتدال والتقريب بين المذاهب والأديان. أيها الرجل الأمة، لم تغادر تفاصيلك ذاكرة الوطن، الوطن الذي أنضجت فيه حركات النضال وخطوط المقاومة داعما ومنظرا ومرشدا روحيا ومجاهدا ينشد العزة والكرامة ويرفع لواء الحرية والتغيير. إن في كل نفس من أنفاسك تسكن حكايا العقل المتنور والتسامح والحوار والرؤية الحضارية المنفتحة التي تستوعب الآخر ولا تلغيه. كيف يتوقف قلبك وأنت القلب النابض بالعطف والإحسان؟ كيف تغيب وأنت الحاضر قلبا يحتضن الأمة وروحا تقاسمها همومها وعطاء يتخذ الإسلام فكرا وسلوكا ومنهج حياة؟ أيها الأب الذي اختصر في حركته ومساراته العملية تطلعات الأمة وحمل في قلبه الكبير مشروعه الإنساني الذي رسخ الثوابت الدينية وقيم الحق والعدل والدفاع عن قضايا المظلومين والمحرومين، ما تزال شواطئك مبللة بماء الفيض الرباني ومبادرات العمل الإنساني، وما تزال مساحاتك معمورة بذكر الله، فتحية الله على أوردتك المسكونة بأشداء التفاني والحنان، والسلام عليك يوم ولدت ويوم رحلت ويوم تبعث حيا يفنى الزمان، ونور عزك باقي يا ساكنا في القلب والأحداق. يا من منحت الفكر عمقا أكبرا حتى غدوت مفجر الأعماق، فجرت طاقات الحياة معلما متدثرا بالضوء والإشراق في مقلتيك، يكبر الدمع الذي تهفو إليه مدامع العشاق، ما زال لطف الله فيك مجسدا ولا أنت فضل الواحد الرزاق. ما زلت فضل الله أقدس آية فيها تسافر منية المشتاق. يا ابن العلوم عليك ألف تحية وسلام دمع عيوننا الدفاق، أغرقت من عشقوك في البحر الذي جمع الهوى في لذة الإغراق. يا قامة شمخت فتيمت العلا، يا قامة شمخت فتيمت العلا فيها وكل مواطن الأخلاق. يا ابن المقاومة التي خسرت أبا برحيل نجل العالم العملاق، ما غاب صوتك عن مسامع أمة ملأت ذراك بأدمع الأشواق.
بها المهراق، وكأنها من بعد فقدك أصبحت قمرا جريحا في ظلام محاقي. ربت على كتف القرى، ربت على كتف القرى، ففؤادها ما زال يحمل لهفة لعناقي. للقاك أشرعة القلوب تأهبت فافتح شواطئها على الإطلاق. 70 عاما كالزهور تفتحت وتكونت من وعيك الخلاق. والعبقرية أنت من أنفقتها، طوبى لهذا البذل والإنفاق. ها هم محبوك الذين توافدوا، ها هم محبوك الذين توافدوا، يبكون فكر الاجتهاد الراقي، ودموعهم حرة تردد صوتها وسرى صداها في سما الآفاق. فالشمس قبل مغيبها تبدو لهم كالنعش حين بدا على الأعناق. كل القناديل المضيئة أطرقت، ومن الذنوب بلحظة الإطراق الصمت ينطق في رحيلك باكيا، والحبر مرتعش على الأوراق. وأنا الذي أمسيت قاب قصيدة من دمعك المكتوب في الآماق، أحرقت ملء مشاعري حبا ولم أبدع من الدنيا سوى الإحراق. وبحثت عن حرية ضيعتها حتى وجدت السر في إعتاقي. حريتي أنت الذي أحييتها وسقيتها من مائك الرقراق. عزف الفؤاد مؤبنا ومؤذنا من دمعه نحن الهوى